What's up, Doc? مرحبا يا جماعة. اليوم عندنا الانزيمز المحاضرة الثانية، الجزء الثاني منها، واللي راح نحكي عنه بهاي المحاضرة. أولا راح نحكي عن ال measurements of enzymes activity، شلون نقدر نقيس نشاط الانزيمز، هل هو عالي أو واطئ. النقطة الثانية هي الانزيمز assay، اللي هي تجربة أو اختبار الانزيمز. وآخر شيء راح نحكي عنه هو ال factors affecting enzyme activity، يعني شنو العوامل اللي تأثر على نشاط الانزيمز، تقلله أو تزيده. نبدي بالجزء الأول اللي هو measurements of enzyme activity. على مود نقيس الانزيم activity عندنا 2 units، وحدتين. واحدة منهم هي وحدة عالمية international unit، والوحدة الثانية not very much يسمونها الكارل أو الكات unit. هسه الفكرة بصورة عامة شنو هي؟ الفكرة إنه على مود نقيس نشاط الانزيمز راح يعطيني فد شروط معينة، اللي هي بالكارل إنه راح يعطيني 1 mol مال السبستريت، وهذا المول مال السبستريت يريد يحوله إلى برودكت باعتبار هاي شغلة الإنزيم. زين، وراح يخلي الشروط إنه هو خلال 1 second بس، و under optimal assay conditions، يعني يوفر الظروف الملائمة للإنزيم الأوبتيمال من التمبرتشر من البي اتش. وهنا راح يقدر يقيس الإنزيم activity. شلون يقيسه؟ إنه إذا احتاج كمية إنزيم قليلة على مود يحول هاي ال 1 مول من السبستريت إلى برودكت خلال 1 second، معناها هذا الإنزيم نشاطه عالي، لأنه احتاجت بس كمية قليلة منه على مود يحول لي السبستريت إلى برودكت. أما إذا احتاجت كمية كبيرة من الإنزيم معناها نشاطه واطئ نوعا ما، لأنه احتاجت كمية كبيرة منه على مود تحول لي نفس هذا ال 1 mol of substrate into product. فإذا الفكرة هي إنه the amount of enzyme اللي أريد أشوفه، the amount of enzyme catalyzes، باعتبار شغل الإنزيم هو الكاتاليسيس، catalyzes the conversion of 1 mol of substrate into product per second خلال ثانية واحدة under optimal assay conditions، بالظروف المناسبة اللي قلنا عنها، البي اتش المناسب للإنزيم مثلا أو التمبرتشر. زين، هاي الوحدة الأولى. الوحدة الثانية اللي هي الانترناشونال يونت هم نفس الفكرة، عندي شروط ولازم الإنزيم يخضع لها على مود نشوف النشاط مالته، بس راح نسهل الموضوع شوي على الإنزيم. يعني مكان ما كنا نحتاجه يسوي لي كاتاليسيس ال 1 مول، هسه راح نخليه 1 micromole of this substrate into product. وبمكان ما كنا مطينا بس 1 second راح نطي 1 minute، دقيقة كاملة، وهم under optimal assay conditions، وهذا الاختصار مني. زين، فكذلك راح نشوف أنه إذا احتاجينا كمية أنزيم قليلة على مود نحول 1 micromole من السبستريت into product خلال 1 minute، إذا كمية قليلة معناها الأنزيم نشاطه عالي، يعني بس كمية قليلة منه. أما إذا كمية كبيرة منه فأكيد الأنزيم نشاطه نوعا ما منخفض، لأنه كمية كبيرة حولت لي نفس ال 1 micromole of substrate into product. So the amount of enzyme catalyzes the conversion of 1 micromole بالنسبة للinternational unit of substrate into product per minute كاملة under optimal assay conditions. وهذا كان الموضوع الأول. الموضوع الثاني اللي أسميه الانزيم assay هو تجربة أو اختبار الانزيمز. طبعا اللي نحتاج نعرفه عن الانزيم assay إنه هو quantitative measurement of the enzyme. هذا يعني إنه مثلا احنا من اخذنا بالعملي مال الكيمياء البايوريت تيست للبروتينز او المولش تيست للكاربس، سميته كوالتيتيف تيست. معناها انا ذكرني التيست كنت بس احتاج اتاكد اذا هاي الماده اللي هي البروتين او الكربوهيدرات موجوده او لا، ما تهمني كميتها، ما يهمني نشاطها او غيرها، يعني يهمني الكوالتيتيف اللي معناها انه هي موجوده لو لا. بالانزيم اساي لا، انا اعرف انه الانزيم موجود بس اريد اشوف شغله، فاذا هو quantitative measurement of the enzyme in a biological specimen، بعينة أخذها من جسم الكائن الحي biological specimen. فهذا هو تعريف الإنزيم assay. وطبعا هو is based on its catalytic activity، يعتمد على نشاط الإنزيم بالكاتاليسيس. عندي طريقتين على مود أسوي الإنزيم assay. Enzymes are assayed by either. الطريقة الأولى هي الطريقة اللي أخذناها بالsalivary amylase اللي هو العملي مال الإنزيمز. كان عندنا السارج اللي هو السبستريت، ضفنا له salivary amylase اللي هو الإنزيم، وكان عندي الأيودين.
وجينا نعرف أنه الستارج اللي هو السبستريت لما يتفاعل ويا الأيودين يعطيني بلو كولر. فقعدت أنتظر هذا البلو كولر يروح. معناها شنو؟ معناها أنه الستارج جاي يختفي. فإذا بديت أقيس وقت التفاعل أو سرعة الأنزيم من البداية إلى حد أنه بدأ يختفي هذا اللون الأزرق، معناها أنه الستارج جاي يختفي. فاللي سويته بالsalivary amylase هو by measuring the rate of substrate disappearance. example amylase. إنه قست الوقت اللي تختفي به السبستريت. هذه الطريقة اللي استخدمتها للأسي. الطريقة الثانية اللي ما أخذنا مثال عنها بالعملي by measuring the rate of product appearance. يعني أنا عندي substrate وعندي انزيم وعندي indicator اللي هي أي مادة تتفاعل وتعطيني لون. اللي يهمني مو إنه السبستريت تتفاعل ويا الانديكيتور، لا، البرودكت اللي راح ينتج هو اللي يتفاعل ويا الانديكيتور ويعطيني لون. بالتالي أنا اللي راح أحسب من البداية إلى أن يظهر اللون اللي يعطيني إياه البرودكت ويا الانديكيتور. فبالتالي أنا اللي جاي أقيسه هو rate of product appearance، المعدل اللي يظهر به البرودكت، مو المعدل اللي تختفي به السبستريت. ومثال عليه هو الالكلاين فوسفاتيز، وهذا ما أخذناه مثل ما قلنا. فهذا كان الانزيم اسي. الموضوع الثالث عندنا هو الفاكتورز affecting enzyme activity. شنو هي العوامل اللي تأثر على نشاط الانزيمز؟ وطبعا هم 5 عوامل، راح ناخذ منهم 2 بهاي المحاضرة والبقيات بالمحاضرات الجاية. العامل الأول هو السبستريت concentration، تركيز أو كمية السبستريت. And it goes like this. At low substrate concentration، لما يكون تركيز السبستريت قليل، initial velocity، السرعة مال التفاعل، is nearly proportional to the substrate concentration, so the reaction is first order. معنى هذا الكلام شنو؟ معناها إذا فرضنا إنه هذا السبستريت concentration وهاي الانيشال velocity وهي السرعة اللي ترتبط بها الانزيم بالسبستريت أو ترتبط بها السبستريت بالانزيمز، يسمونها الانيشال velocity. فلما يكون تركيز السبستريت قليل هنا بهاي المنطقة initial velocity is nearly proportional to the substrate concentration. يعني أبدي كل ما أزيد السبستريت concentration شوية تزداد الانيشال velocity شوية، أزيد السبستريت concentration تزداد الانيشال velocity. زين، فالتناسب طردي تقريبا. فهذا النوع من التفاعلات أسميه first order. first order يعني كل ما زيدت المادة الأولى اللي هي substrate concentration يزيد العامل الثاني اللي هو الانيشال velocity. هيمته لما يكون السبستريت concentration قليل. زين، يعني هذا المخطط ما راح يستمر، بس هذا المخطط على مود بس نفهم شنو معنى الفيرست اوردر. مثل شنو؟ مثلا احنا بداية السنة، هسا احنا بداية السنة كان عدد المحاضرات اللي تنزل باليوم قليلة، فاحنا نوعا ما مرتاحين، يعني ننطي للمحاضرة الوحدة 4 ساعات ونطول بيها وندرسها ببطء. بس لما يبدون يزيدون علينا المحاضرات راح نبدي احنا شو نسوي؟ ندرس اسرع، نقلل الوقت اللي نعطيه للمحاضره الوحده ونزيد عدد المحاضرات اللي ندرسها باليوم الواحد. يعني زادوا علي السبستريت اللي هي المحاضرات، وبالتالي انا زيدت الانيشال فيلوسيتي، زيدت السرعه اللي ادرس بها المحاضرات. اوكي، هاي بالبدايه. As substrate concentration is increased، لما يزيدون السبستريت concentration the initial rate increase، يزداد سرعه التفاعل لحد ما اوصل نقطه معينه until it reach a maximum value ال Vmax. يعني هسا أنا صحيح كل ما يزيدون علي المحاضرات أزيد الوقت وأزيد السرعة إلى أن أوصل لمرحلة معينة. أنا اليوم مالتي كله ممتلي بالمحاضرات، يعني 12 ساعة كلها بها محاضرات، وأنا جاي أدرس بأقصى سرعة أقدر عليها، يعني ما أقدر أدرس أسرع من هيتشي. بعد وصلت للماكسيمم مالتي، وصلت لطاقتي القصوى. نفس الشيء الأنزيمز، بالبداية كل ما زيدنا السبستريت concentration يزيد الانيشال velocity لحد ما توصل للماكسيمم value. أوكي، هنا من وصلت للماكسيمم value when further increase in the substrate concentration، بعد من أزيد السبستريت أكثر، من أزيد المحاضرات أكثر، do not increase the V of the enzyme the V، ما راح تأثر على الانيشال velocity. The enzyme is saturated with the substrate. هسا أنا عرفت أنا أوصل للماكسيمم velocity لما اليوم مالتي كله مشبع بالمحاضرات. الانزيم يمتى توصل للماكسيمم فيلوسيتي مالتها؟ لما كل انزيم يكون مشبع بالسبستريت مالته. يعني ما عندي انزيم فارغ، يعني هذا الانزيم مو كان فارغ، تجي سبستريت، هاي السبستريت المفروض تقعد بيه، وهكذا. اوكي،
فلما يكون الانزيمز كلهم the enzyme is saturated with the substrate، كل انزيم يكون مشبع بالسبستريت، اقول انه انا وصلت للماكسيمم فيلوسيتي. اوكي، يعني شنو؟ يعني احنا مو نعرف انه الانزيم موجودة بوحدة اول مرة والسبستريت موجودة بوحدها، وبعدين يسوون ال ES complex، يسوون الانزيم سبستريت كومبلكس. فكل الانزيمز هسه بحالة الماكسيمم فيلوسيتي هي موجودة بهذا الشكل، انزيم سبستريت كومبلكس، يعني كلها مرتبطة بسبستريت، ما عندي ولا انزيم فارغ. فهذا معنى انه يقول لي هنا all the enzymes are present as ES complex since no free enzyme remains available for forming ES complex. يعني ما عندي انزيم فارغ على مود يسوي لي ES complex جديد، كلهن مشغولات. So further increase in substrate cannot increase the rate of the reaction. بالتالي حتى لو زيدت السبستريت على مود أحفزها إنه تزيد السرعة، ما راح تزيد السرعة، لأنه as we said all of them are saturated with the substrate. هاي الحالة يسمونها zero order، دي سميتها first order، هاي zero order. جاي أزيد السبستريت، يعني جاي أتجه بهذا الاتجاه، جاي أزيد السبستريت، بس التفاعل ما جاي يصعد فوق، المستقيم واقف، جاي يمشي بهذا الاتجاه. معناها شنو؟ معناها حتى لو جاي أزيد السبستريت concentration الانيشال velocity ما جاي يزيد لأن وصلت للماكسيمم. أوكي، فهذا معنى الزيرو اوردر. هسه لما أجمع هذني المعلومتين سوا اللي أخذتهم راح يطلع لي المخطط التالي. خلينا نقرأ هذا المخطط. جوا على الأكس أكسس عندي substrate concentration، وعلى الواي أكسس عندي reaction velocity. أوكي، فبالجزء الأول شنو جاي يصير؟ جاي أزيد السبستريت concentration شوية شوية، وياها يعني هذا at low substrate concentration، وياها جاي يزيد الانيشال velocity، وهذا الشيء اللي سميناه first order، إنه كل ما زيدت السبستريت concentration جاي يزيد وياي maximum velocity، لأن بعدني عندي انزيمز فارغة وجاي أسوي بها ES complexes. أوكي، لحد ما يصعد فوق أوصل هذا كله زيادة، كله first order، لحد ما أوصل نقطة معينة اللي هي هاي النقطة. يعني هذا الكيرف بعده راح يصعد ويستمر ويكمل إلى أن يوصل لهاي النقطة، بس ما كفت الصورة نخلي الكيرف كامل. المهم راح يوصل لمرحلة يصير بيها هيج ستريت، اللي هو شنو؟ اللي هو zero order. يمتى يوصل للزيرو order؟ لما يوصل للماكسيمم velocity. يمتى نوصل للماكسيمم velocity؟ لما all the enzymes are saturated with the substrate، يعني all of them are present as ES complex. أوكي؟ فهذا معنى الماكسيمم velocity، وهنا الماكسيمم velocity بالنسبة للتفاعل مالتي 100. أوكي؟ أكو شغلة ثانية غير الماكسيمم velocity تفيدني، اللي هي half maximum velocity، نص الماكسيمم velocity. يعني بهذا التفاعل لما الماكسيمم velocity هي 100، الهالف maximum velocity هي 50. زين، أنا أعرف إنه أنا أوصل للماكسيمم velocity لما all of the enzymes are saturated with the substrate. أوكي، كلهم are present in ES complex. لعد يمتى أوصل للهالف maximum velocity؟ well، لما نص الانزيمز are saturated with the complex. مو هنا Vmax كلهم saturated with the complex with the substrate are present in ES complex. هنا half نصهم are saturated with the substrate، يعني نصهم are present in ES complex وأكو نص فارغ. قيمة الهالف maximum velocity تفيدني. شلون تفيدني؟ أروح أشوف السبستريت concentration المقابل إلها، السبستريت concentration اللي يوصل بيه التفاعل للهالف maximum velocity. أنزل جوا أدور عليه ألقاه هنا 2.5. أوكي، هذا السبستريت concentration اللي يوصل بيه التفاعل وين؟ للهالف maximum velocity، هذا هو اللي أسميه KM، الميكاليس constant. أوكي، فهذا اللي استفاده من الهالف maximum velocity. يعني شنو؟ يعني أقدر أقول أنه الميكاليس constant هو لما ما يوصل التفاعل إلى half maximum velocity، والسبستريت concentration لما التفاعل يوصل للهالف maximum velocity، وهو نفسه السبستريت concentration لما ما تكون half of the enzymes، نص الانزيمز are saturated with the substrate. أوكي، يعني هنا هل ال KM هو نص السبستريت concentration بالمطلق؟ يعني إذا هذا 12 هل KM هو 6؟ لا أبدا، وإنما هو السبستريت concentration اللي يوصل بالتفاعل إلى half الماكسيمم velocity وليس
نص السبستريت concentration. هذا الشيء مهم إنه نعرفه. أوكي. فهسه هاي المعلومات كلها مال هذا الجراف وهاي المعلومات اللي حكيناها قبل، أكو معادلة توصف لي إياها، وهاي المعادلة هي اللي أسميها Michaelis-Menten equation. So a Michaelis-Menten equation it is an equation which describes توصف how reaction velocity شلون initial velocity أو reaction velocity varies تختلف ويا substrate concentration. هذا الحكي اللي حكيناه فوق، إنه بالبداية initial velocity تزيد لما أزيد substrate concentration، توصل لنقطة معينة يصير zero order، الزيادة substrate concentration ما راح تأثر عليها. فهذا كله توصفها هاي المعادلة اللي هي أقدر أكتبها بهذا الشكل. V naught واللي هي initial reaction velocity equals V max اللي هي maximum velocity times the substrate concentration في substrate concentration over Km Michaelis constant اللي استوى عرفنا شنو هو plus substrate concentration. طيب شلون توصف لي، شلون تفيدني لما يجي شخص ويسألني يقول أريد أعرف substrate concentration لما initial velocity مالتي 30 مثلا، شلون نستخدم المعادلة؟ بالمناسبة Vmax والKm هي قيم ثابتة لكل إنزيم، يعني salivary amylase عنده Vmax وKm خاصة به، والalkaline phosphatase هم عنده Vmax وKm خاصة به، وكل إنزيم عنده Vmax وKm خاصة به، فأقدر أحصل على Vmax والKm. فجواب سؤال هذا الشخص هو أنه أعوض 30 اللي هي القيمة المفترضة للinitial velocity، أعوضها بالمعادلة، أعوض هاي القيم اللي already أعرفها لأن هي ثابتة، وأقدر أطلع substrate concentration. إذا استخدمت المعادلة على مود توصف لي أو تشوف لي التغير substrate concentration عند هاي السرعة. مثلا يجي شخص ثاني يقول أنا أعرف إنه substrate concentration هو 10 مايكرومول مثلا، أريد أعرف إيش قد initial velocity لما substrate concentration هي 10 مايكرومول. نفس الشيء نطبق المعادلة، نخلي 10 نعوضها هنا ونشوف initial velocity لما substrate concentration هو هاي القيمة المفترضة. فإذا وظيفتها Michaelis-Menten equation إنه هي معادلة توصف لي شلون initial reaction velocity أو reaction velocity varies تختلف ويا substrate concentration، وهاي هي نفسها. هذا هو القسمة اللي هنا. أوكي، وهنا جاي يقول لي إنه V naught هو initial reaction velocity يقصد. أوكي، أو rate، Vmax هي maximal velocity، والKm هو Michaelis constant اللي استونا عرفناه شنو هو is the substrate concentration، هو substrate concentration لما أوصل وين at which the reaction rate is half the maximum velocity. يعني شنو؟ يعني half of the enzyme molecules are saturated with the substrate. لما نص الانزيم molecules تكون saturated ويا substrate أقول إنه أنا وصلت velocity is half maximal velocity. يعني لما أغيرها وأقول all of the enzyme molecules are saturated with the substrate إن velocity is maximal velocity. half enzyme molecules saturated with the substrate معناها velocity is half maximal velocity. okay. وراجع معرف لي يقول at this enzyme concentration لما أوصل إنه الانزيم molecules half of them are saturated with the substrate معناها شنو؟ معناها half maximum velocity. The substrate concentration required to produce half maximum velocity of the enzyme catalyzed reaction is termed Michaelis constant. فجاي يعرف لي Michaelis constant اللي يقول هو substrate concentration اللي أحتاجه على مود أوصل للhalf maximum velocity، وطبعا of the enzyme catalyzed reaction لأن Km قيمة خاصة بالreactions اللي الانزيمز تسوي لها catalysis، يعني هو موجود لما الانزيم يكون موجود. وهكذا هذا تعريف آخر إلى Michaelis constant. إذا Michaelis constant يمتى يكون؟ نقدر نقول إنه هو the substrate concentration required to produce half maximum velocity، أو it is the substrate concentration required to saturate half of the enzymes when half of the enzyme molecules are saturated with the substrate. okay. هنشوف هنا السؤال. هذا السؤال شنو يقول؟ يقول أنه using the graph below what is the value of Km. استخدم الجراف الجوا على مود تعرف شنو قيمة Km. أوكي سهلة، خلنا نبدي. أول شيء لازم ندور عليه هو الماكسيمم velocity، وهي هنا تقريبا 400 الماكسيمم velocity. بعدين على شنو ندور؟
half maximum velocity اللي هي نص 400 قد 200. زين شو اللي بيها الهالف maximum velocity؟ أشوف ال substrate concentration اللي تقابلها هي يمتى توصل. أوكي فأنزل جوا. المهم هنا تقريبا هذا ال substrate concentration اللي أوصل بيه للهالف maximum velocity إذا هو ال km. إيش قد ال km؟ إذا هاي 5 هاي 2.5 هو بين 2.5 وبين 5. هنشوف الخيارات. هل هو 410 مايكرومول؟ لا إجابة. 205 لا. 25 هم لا. 3.5 مايكرومول هي 3.5 بين 2.5 وال5. إذا هذا الجواب. هذا هو الميكيلس كونستانت. هذا القصد منه مو سؤال، القصد منه هل إنه إحنا فاهمين KM لو لا. إذا هذا جوابنا إحنا فاهمين KM. يجي شخص يقول بما إنه substrate concentration هو 30 إذا ال KM هو 15. خطأ تماما، لأن هو مو نص substrate concentration، هو substrate concentration اللي أوصل به half maximum velocity. أتمنى الفكرة هاي تكون واضحة. زين هسه عندي مفهوم هنا أسميه Lineweaver-Burk plot. Lineweaver-Burk plot represent a linear form of Michaelis. أوكي هاي Michaelis. Menten equation هو عبارة عن صيغة خطية للميكيلس مانتن equation. طيب هذا شلون نحصل عليه؟ شلون نقدر نطلعه؟ اللاين-ويفر-بيرك بلوت، لأن هو هم إلى معادلة كالتالي. أجيب الميكيلس مانتن equation نفسها اللي هي V0 equals Vmax times the substrate concentration over Michaelis constant plus the substrate. واللي أسويه إنه أخذ الريسبريكال مالته. يعني شنو؟ يعني أخذ المقلوب مالته، أقلب الواحد على V0 الطرف الأول وأقلب الطرف الثاني همين. حيصير Km plus this substrate على Vmax times the substrate. أوكي. هسه هاي بالرياضيات أقدر أكتبها بشكل ثاني؟ بالحقيقة الواحد على V0 تبقى نفسها، واللي راح أسويه إنه راح أوزع البسط على المقام Km على ال Vmax times the substrate plus the substrate over Vmax times the substrate concentration. أكو اختصار؟ أقدر أختصر substrate with substrate وأرجع أنزلها واحد على V0. هنا نهاية هذا الجزء هم أقدر أكتبه بصيغة ثانية اللي هو بس أوزع الضرب Km على Vmax في واحد على السبستريت، بس وزعت الضرب. وهسه راح نعرف ليش. بلس هاي مختصرتها ظلت واحد على Vmax. أوكي هاي صيغة Lineweaver-Burk plot. هاي المعادلة اللي أشوفها. ليش سويت هاي الصيغة؟ إذا أبوح لها شوية أشوف هاي الصيغة تشبه هاي المعادلة اللي هي y equals m الميل في x plus c. هاي المعادلة اللي كنت أسميها بالسادس هي معادلة الخط المستقيم. زين حيث إن الواي تمثل الواحد على V0 والإكس تمثل الواحد على السبستريت. يعني هاي المعادلة اللي هي مال Lineweaver-Burk plot أقدر أمثلها بالرسم على شكل خط مستقيم، لأن هي نفس صيغة معادلة الخط المستقيم. ولما أمثلها بالرسم راح يطلع عندي الواي أكسس هو الواحد على V0 والإكس أكسس هو الواحد على السبستريت. الميل هو الKM على Vmax، وقيم الVmax يعني أو الواحد على Vmax والواحد على KM هي نقط التقاطع. هاي الواحد على Vmax هي نقطة التقاطع بين الواي أكسس والمستقيم، والKM هي نقطة التقاطع بين الإكس أكسس والمستقيم. أوكي فهذا السبب اللي سويته على مود هاي الخبصة كلها، إنه طلعت Lineweaver-Burk plot على مود أقدر أمثلها بشكل مستقيم على الرسم. زين ليش أمثلها بشكل مستقيم؟ لأنه إذا نرجع هنا المعادلتنا الأصلية مع الميكيلس مانتن اللي هي كانت بشكل كيرف منحنى، هنا ما راح أقدر أخذ قيم الفي ماكس والهالف الفي ماكس وبالتالي الكي ام بشكل دقيق.
أحتاج بيانات كلش هواية. يعني نوتس إنه إحنا إيش قد أخذنا بيانات وبعدنا ما وصلنا بهذا الجزء من الرسم للفي ماكس. الفي ماكس بعد أحتاج أكمل، وهم ما راح يطلع عندي الفي ماكس والكي ام بشكل دقيق. فاللي أسويه هو حيلة صغيرة، أخذ المقلوب مالتهن وأعوض على الرسم. لما أعوض على الرسم راح يعطيني قيمة دقيقة، لأن هي نقطة تقاطع راح تطلع لي بالأرقام كلش دقيقة. فهذا السبب اللي يخليني أستخدم اللاين ويفر بورك بلوت، إنه to give allow accurate determination of Vmax and Km. تخليني ألزم ال Vmax وال Km بدقة، أخذ القيم مالتهم بدقة. وأيضا تفيدني بشغلة ثانية اللي هي give valuable information of enzyme inhibition. بالانزيم inhibition اللي راح ناخذه بالمحاضرة الجاية هم راح نستخدم اللاين ويفر بورك بلوت، لأن المعلومات اللي تعطيني إياها قيمة. حاول علاقة الانهبيتورز بالKM وال Vmax. أوكي، فهاي كانت اللاين ويفر بورك بلوت. خلصنا العامل الأول اللي أثر على الإنزيم أكتيفيتي اللي هو السبستريت كونسنتريشن. وصلنا للعامل الثاني اللي أثر على الإنزيم أكتيفيتي اللي هو الإنزيم كونسنتريشن نفسه. زين، يقول هنا at low enzyme concentration، لما يكون تركيز الإنزيمز منخفض، there is a great competition for the active sites and the rate of the reaction is low. ناخذ مثال بسيط على مود نفهم هاي الجملة. مثلا عندي 50 شخص، وهذول 50 شخص يريدون يروحون برحلة من منطقة إلى منطقة معينة أو من مدينة إلى مدينة معينة، فتيجي سيارة على مود تاخذهم. الفكرة إنه هاي السيارة تتسع ل 25 راكب فقط. أوكي سوري على الرسم، بس إيه هاي سيارة وتتسع ل 25 راكب فقط، لأن بيها بس 25 مقعد. فالسائق شنو يقترح إنه يوديهم وجبتين، يودي ال 25 المجموعة الأولى ويروح يرجع، وتقريبا ياخذ من نص ساعة، ويودي المجموعة الثانية اللي هم 25 فراحوا ورجعوا نص ساعة هم. أوكي، فلما يقولهم هيجي هذول الركاب كلهم يردون يروحون بالمجموعة الأولى، فش راح يصير؟ راح تصير منافسة عالية على المقاعد مال هاي السيارة. Great competition. أوكي، نفس قصة الأنزيم والسبستريت. لما يكون عندي الانزيم concentration قليل، يعني عدد السيارات قليل، there is a great competition for the active site. السبستريت كلهم اللي هم 50 يعني بقصتنا كلهم يردون ياخذون الاكتيف سايتس اللي هي المقاعد، فبالتالي the rate of the reaction is low. يعني على ما يروح يودي نص ساعة ويرجع ونص ساعة هم، فتقريبا ساعة كاملة، الوقت طويل والتفاعل راح يكون بطيء مو كلش سريع. فيجي شخص ويقترح يقول ليش ما نجيب سيارة ثانية؟ فيجيبون سيارة ثانية، وهاي السيارة هم تتسع ل 25 راكب بس. الفكرة إنه يتوزعون هذول 25 راكب منهم يروح هنا، و25 راكب منهم يروح هنا، والسيارة تقدر تنطلق بنفس الوقت، فبالتالي الوقت الكلي بمكان ما ساعة راح يصير نص ساعة، لأن روحة ورجعة واحدة. أوكي، فشنو اللي سويناه؟ زيدنا الانزيم concentration، زيدنا عدد السيارات as the enzyme concentration increases there are more active sites، زيدنا عدد المقاعد، فبالتالي the reaction can proceed at a faster rate. الرياكشن يقدر يصير أسرع. بعدين هنا يجي شخص ثالث يقول أوكي، بما أنه إحنا على مود نزيد السرعة ونقلل الوقت، جبنا سيارات، خلينا نجيب سيارة بعد. وهاي السيارة هم بيها 25 مقعد، وأوكي يلا خلي يسرع الوقت. هل راح يفيدنا هذا الشيء؟ Actually it won't، لأنه السبستريت نفسها خلصت، هم الركاب كلهم توزعوا على هاي السيارتين، والوقت هذا نفسه لازم يقطعونه، فحتى لو زيدت بعد عدد السيارات ما راح يفيدني شيء. فنفس الشيء يقول eventually increasing the enzyme concentration beyond a certain point has no effect، ما راح يأثر، نفس ما أنه إحنا زدنا على السيارات ما أثر. زين ليش؟ because the substrate concentration becomes the limiting factor، لأن السبستريت نفسها راح تخلص، فيصير وجودها وكميتها هي ال limiting factor، هي العامل المحدد. أوكي، فهاي الفكرة باختصار مال الانزيم concentration، إنه بالبداية لما يكون الانزيم concentration قليل تكون المنافسة عالية، فالرياكشن قليل، الرياكشن بطيء، الرياكشن is low، المعدل السرعة مالته منخفض. بينما إذا زدنا الانزيم concentration، زدنا عدد السيارات، السبستريت راح تتوزع على كل الانزيمز لأن صار أكثر active sites، فبالتالي the reaction can proceed at a fast rate لحد ما أوصل للمرحلة حتى لو زيدت الانزيم concentration ما راح يكون أكو تأثير، لأن السبستريت نفسها خلصت because the substrate concentration becomes the limiting factor. فهاي الفكرة مع الانزيم concentration. آخر فكرة، آخر شيء قايل لي
هو أنه the reaction velocity سرعة التفاعل is directly proportional to the concentration of the enzymes. سرعة التفاعل يكون تناسبها طردي بشكل مباشر وهي concentration مال الانزيمز، لأنه إذا زيدت concentration مال الانزيمز جاي تزداد سرعة التفاعل. كل ما أزيد الانزيم concentration تزداد السرعة. أكيد راح أوصل لنقطة معينة، بس الفكرة إنه هو directly proportional. هناك قال nearly proportional بالنسبة للسبستريت، هنا قايل directly proportional. أوكي، بس بالنسبة للفاكتورز affecting enzyme activity أخذنا substrate concentration وأخذنا الانزيم concentration. بقت تقريبا فد 3 عوامل راح ناخذها بالمحاضرات الجاية. And that's it. Thank you for your attention.